السلام عليكم. اليوم نشوفوا البرانسيب ديال لي ماشين سي ان سي، يعني ديال الكرافاج ديال العود ولا مثلا بلاستيك. دونك لا بارتي كوموند كما كنشوفوا هي هادي، فيها واحد لاكارت توشيبا 3 زاكس. كاين 3 زاكس و 4 اكس. 3 زاكس، الاكس الاول الثاني الثالث، وهذه لاليمونطاسيون 24 حتى ل 36 فولت. وهذا ديال سبيندل، يعني ديال البيرسوز اللي غادي تبيرسي لينا. هذا الرولي جوست ديال لاري دورجونس. هادو لي بين ديال الكونفيغوراسيون ديال الكورون وديال المود، واش غابيد ولا مود اللي ماشي غابيد يعني نورمال. هذا البور ديال الكونترولور تاكتيل الا كان عندنا، ما كانش بلاش. وهذا البور ديال البروغراماسيون. بيان سور هذا الريفرواديسور افيك ان رادياتور ديال واحد لي تيريستور كاينين لتحت. وهادو دي ديود ديال لي موتور با با. دونك كيما كنعرفوا برانسيب هو دي موتور با با. وهادو لي موتور با با سوا نيما، كاينه لا مارك نيما معروفه و يسون روبوست. نيما 17 34 كاينين بزاف ديال على حساب لو كوبل. الا كان عندنا دي غرو ماشين افيك ان كوبل خصنا نيما 34 لي كبار. هادو هما لي موتور. البرونشمون ديالهم بان كابل كيكون من هنا لهنا 4 فيل. كاينين 4 فيل، كاين 5 فيل، كاين 6 فيل على حساب التكنولوجي ديال الموتور، واش بي بولار ولا اوني بولار. دونك هادو 4 فيل. هاد لا كارت كتعطى باللوجيسيال ماك 3، يعني كتعطى بها ديال الكونفيغوراسيون. لاليمونطاسيون هي هادي، خصها تكون نورمالمون 24 فولت حتى ل 36 فولت. لي زاكوبلومون ديال الموتور مع لاكس، سوا خصها تكون كروة، سوا ان اكوبلومون ريجيد هذا، يعني افيك لاكس ديريكتومون. بالنسبه لابارتي ميكانيك راه كما كتشوفوا، سوا كيكون ان لاكس فيلتي، سوا كروة، يعني نختاروا. و وسط لاكس فيلتي كيكون الموتور كيدور لاكس، وهاد لاكس كيدور. هاد لاكس كيبقى يدور سون فان، وهذا كيبقى يتحرك لينا. دونك فاش كيتحرك كنلصقو هنا واحد لابلاك اللي كتبقى تمشي وتجي. هذا هو لاكس 1. لاكس 2 لاكس يغريك الميم برانسيب. كاين لاكس اكس يغريك زد. لاكس يغريك الميم برانسيب، ولاكس زد حتى هو الميم برانسيب. لاكس زد كيكون صغير 20 سنتيم كيطلع ويهبط. لاكس اكس على حساب مترو ولا مترو ونص. لاكس يغريك حتى هو مترو ولا مترو ونص. هادو كيدارو نورمالمون هادو كيدارو في ليكستريميتي ديال لي زاكس. هادو بور لا روتاسيون ديال لاكس مزيان. هادو كيدارو في لي زيكستريميتي دو رولمون. و كما شفتوا هادو لي زاكوبلومون ريجيد. الا ما كانش غيدار سيستم ديال الكوروا، سوا كدير ان سيستم ديال الكوروا، سوا ان اكوبلومون ريجيد. هادو جوست حيت هذا لاكس فيلتي، ياك كيكون هاد السيستم هذا كيبقى يمشي ويجي هاد السيستم، ولكن هنا من الجنب خصو يكونوا واحد لي زاكس ديال اينوكس اللي كيكون لاصق فيهم هاد البياس ميكانيك باش كتبقى مفيكسيا. دونك هاد لي بياس جوست بور الفيكساسيون ديال لي زاكس في لي زيكستريميتي. لي زاكس ديال اينوكس اللي كيكون واحد هنا وواحد هنا، شادين هاد لاكس الوسطاني، هذا كيكون وسطهم. هذا كيمشي ويجي، لي زوطر زاكس كيبقاو يمشيو ويجيو حتى هما معاه، باش كيكون هاد لاكس كامل اكس اللي فيه الفيلتي و دو زاكس ديال لينوكس كيكون روبوست. دونك هادي غروسو مودو
système ديال CNC ديال les machines numériques ديال le gravage 3D. Donc هذا grosso modo la partie électrique ou la partie mécanique. Donc il y a plusieurs façons pour faire une machine. Il y a plusieurs façons. هذه une de ces façons كاينه هاد la manière هذه باش كنتقاد une petite machine صغيرة. Donc merci pour votre attention. والمرة الجاية إن شاء الله نشوفوا la partie logicielle. شكرا.